هذه هي l'école Pierre Marie Curie هذه تاع زمان. هذا quartier les Santons لهنا، وهذه la poste. هذا quartier les Santons لهنا، كاين 3 bâtiments لهنا. هذا خدم الصبغة وطيش تاع الدار، خدم الصبغة تاع الدار. حتى العباد ربي يهديهم برا. هذه les Santons هذه. هنا الولاية تاع عنابة. ها؟ يعني حكيت الناس وجوههم غطيهم برك وجوههم. حكمت لك وجهك انا؟ Normalement كان في بالك حكمت لك وجهك انا؟ ما حكمتلكش وجهك. لا لا لا. ما تخافيش، اسف مش جاي باش نصورك انت، فهمتي يا اختي؟ انا قاعد نصور في الحجار انا مش العباد انا. اي مالا هكا ديما tranquille. وعلاش ما جيتك صورتك انا؟ اكي عديتي بالكاميرا مش اصلا. ماش قاعد نصور فيك، نعرفك انا ما نعرفكش انا. استنى دقيقة دقيقة باش ما نصوركش، بعدي في الساعة. هاي بعدي، هاي راح. نصورها، قاعد نصور فيك انا. من هنا تبدا Beauséjour. هنا هذيك الخطرة صورنا Beauséjour inférieur من تحت، ودي l'académie تاع بكري. ها l'académie. اخويا ما تصورنيش اخويا، صورتك انا. هذه الماجستيك لهنا، هذه تاع ال trésor تاع الضرايب. ندخلوا من الداخل صح. Deuxième tranche. والله ما با حتى شفتها، قالت لك صورتيني، واش صورتك هذا؟ في الخارج يقول لك صورني، يقول لك ميرسي. لهنا تعمل لك قضية لهنا حاجة. هذا وكاين قهوة لهنا، كافيتيريا هذا. الحاج السلام عليكم، نسقسيك معليش، انت ولد البلاصة هذه؟ لا à peu près بربي ان شاء الله. نجم نسقسيك في حاجة؟ تسمى هذا من تبدا Beauséjour؟ Beauséjour هاي من هنا وطلع direct تاكل فوق. هذا ماجستيك هذا. هذا اللي في النص ماجستيك. كي تطلع هكا في الطلعة، كي تطلع هكا ماجستيك. بصح كي تروح من هنا كامل حتى السنكلو. والفوق Beauséjour، الفوق les villas. Beauséjour نعم. وفي النص ملا مش بولفار. بولفار هذا؟ ايه بولفار. واش عيطوا له قبل البولفار هذا؟ يا سقسيك، تحب تبان ولا حاجة؟ رزق مر. تحب تخرج تقول لك معليش normal. او انا في des vidéos على quartier تاع عنابه، دوك كنت معدي طفله قالت لي تصور يا ودي والله ما قاعد نصور فيها normal. باش كاين خاوتنا في الخارج تحبوا يشوفوا البلاد، يتفكروا صغرهم. كي تبان مش راح انا مش انا باش نصورك، باش نصورك juste هكا. قلت لك مالا هذه واش معناها هذه l'arrêt هذه؟ هذه l'arrêt grand هذه كاملة بولفار كامل، تبدا من هنا وتطلع حتى لسنكلو. واش الاسم تاعو؟ قبل وقت الثورة هاي. هاي سؤال هي معليش، هي نعطيك انا معليش الجواب. حسن ما قال لي واحد نهار خاطر صورت تحت، انا قلت له Beauséjour inférieur تحت. Beauséjour السفلى. بالقاسم هذه. شاتو لها؟ جفال بالقاسم. هذه جفال بالقاسم. OK. بعثوا له l'arrêt تاع نربون هذا. بولفار نربون هذا هو. يا حسرة يبدا من الشوكة واطلع حتى لفوق هكا هي. بولفار نربون. خي طريق principal هذا. هذا هو بولفار نربون. والماجستيك وين الماجستيك؟ الماجستيك هو من وراها بعد. وراها وين الهدى؟ وين مجد الهدى؟ هذاك هو الماجستيك. الماجستيك. وكاينه شو اسمه Beauséjour supérieur الفوق. الفوق خلاص. OK باش نعاود les détails. حنا واش نبداو لهنا exactement هذه البلاصة؟ هذه جفال بالقاسم. جفال بالقاسم، وهذه l'académie تاع وقت فرنسا. L'académie من بكري l'académie. D'accord. واش قلت الحاجة الاخرى اللي تخص فيها البلاصة هذه؟ وشنو؟ باش نعديو برك on sait jamais. هذه تسمى الولاية من هنا. هنا بلاصة centre santé. Centre santé. هذاك المعرف. D'accord. ثم هنا جفال بالقاسم هكذا. هاي نمشيو هكذا ونخرجوا على ثم صوروا les quartiers تاع عنابه تاع بكري. في centre-ville. هو جفال. دقيقة. هاي صورت ها هو. هاي وقت فرنسا واش كان يعيطوا له بكري هذا؟ او l'arrêt برك. L'arrêt. L'arrêt برك. سجل برك. حضارات. اسمع نصور في les quartiers تاع عنابه، تاريخ تاع عنابه، الناس اللي عايشين في الخارج. واسم الحي باش نعت اسم الحي برك. هذا فهمت الحاجة، قلت لك هذا اسمه هذا l'arrêt جفال بالقاسم، واسمه فرنسا واش وقت فرنسا. السلام عليكم. نصور في ال quartier تاع عنابه التاريخ. لا لا لا. انا نصوروا الديار باش العباد. شوف لهنا هذه واش عيطوها الطلعة هذه؟ الله يسير. انا غير les villas. غير les villas. وهذا اسمه ال charme تاع الديار، ما فهمتش انا وعلاه يبنيهم هكذا كيما هذه فيلا قديمة وقت فرنسا. هذه سبعة رقود. هيك سبعة رقود. D'accord. وقت فرنسا معليش اسم تاعها قديم هذه البلاصة هذه. ها؟ نحاول نحاول كل بدلوهم كل نحاول. فهمت؟ شوف كيفاش كانت les villas وكانت دركا هذه كاش بناو هذيك. شوف هذه جديدة. جديدة او خرج قانون قال لك ما عادوش يبنيو R plus 2 maximum. لو كان يبيع فيلا هنا قال يبيع الفيلا تاعو يطلع bâtiment، يروح ال charme تاع شوف كيفاش مخدومة لهنا. سما لهنا لتحت Beauséjour inférieur، هذا جفال بالقاسم هكذا، والفوق واش قلنا؟ boulevard Navone. Navone. Navone و Narbonne؟ Navone، Narbonne. هم الاولاد هم كاين يعيطوا لك. هم كاين. يا مش شبيبة صغيرة، واش تعرفوا على واش يعيطوا لك ال quartier هذا؟ هيا من الاخر، هيا. quartier لحس، quartier لهفة. علاه quartier لهفة؟ وقتها خرجت؟ يعيطوا له كيما. وقتها بدا؟ وقتها خالق انت؟ 2005. 2005، من بكري quartier لهفة يعيطوا له. تحب تقول حاجة هكا، message هكا على quartier ك؟ قول، ها حبانا ما عجبك تهدر اي حاجه. quartier لهفة هذا؟ هذا quartier لهفة. Je pense pas. من وقتها هذا؟ ملي خلقتهم يعيطوا له quartier لهفة. quartier لهفة. هذا هو. ولا الله يبارك، انا كلهم باللي فيه لا واش اللهفه هذا؟ ما كانش لهفة. الناس صورت، اسمع، صورت في les cités، la cité جبانت لي هون normal، تما جماعة la Bacino كدا Beauséjour خايفين. قال لي واحد خايف لا ياكلوك، لا تاكلوني ولا ناكلكم. قال وهذه تاع ما الشجرة هذه تلعبوا la SAF، تخباو لهنا صح شبيبة 2005. انا غير ريب ريب، هي درك يا ابني خرج قانون تقعد دار plus deux، هبط الله باطيمه راحت عليك كاريه يا. السلام عليكم حاج، سقسيك معليش، ال quartier هذا وقت فرنسا واش عيطوا له هذا؟ سيد عاشور. ها؟ سيد عاشور. تحت سيد عاشور هذا. هو سيد عاشور كامل هذه la rue، هذا هذا عبد القادر. هذا عبد القادر. اها، اسمها هذه Beauséjour inférieur هكذا مع الطريق هذه وين البولينغ، وهذه واش عيطوا لها هذه؟ هذه la rue Beauséjour هي كيف كيف. وين جا وين يبدا الماجستير؟ الماجستير من فوق من البولفار. هذه كي الماجستير. الطريق هذه تاع النص هذه. تاع النص هذه كي ماجستير من فوق. هذه غير ورا l'hôtel هذه. ورا l'hôtel كاملة هذيك la rue كاملة ماجستير. هذيك الماجستير. واش اسمها وقت فرنسا واش عيطوا لها؟ boulevard Narbonne je pense. لا بقي كيما la rue هذه كانت la rue Chevreul، هذه بقي وقت فرنسا la rue Chevreul. Chevreul هذه. ثم وين تحبس Beauséjour؟ وين تحبس؟ Beauséjour تروح حتى وين transformateur. Transformateur تما تحبس حتى ثم Beauséjour ال rond-point وين المدرسة هذيك كاملة Beauséjour، تهبط من تحت تروح لها. ثم هذه نقولوا Beauséjour حتى هذه. Beauséjour كاملة من هنا حتى ال rond-point فوق وين وصفنا. والماجستيك وقتها تسمات الماجستيك ولا حسب كاين سينما تما؟ سينماتاك هذاك. سينماتاك. اها. من بكري ماجستيك. من بكري اسمها ماجستيك. من بكري ماجستيك. اسمها تاع البولفار تاع النص هذا. ها تاع البولفار هذا ومن الفوق كاملة. والهدى والفوق. هذيك كاملة ماجستيك. و supérieur وين جات supérieur؟ Beauséjour supérieur وين؟ هنا فوق الفوق je pense وين الغمامة non؟ ها هو الغمامة من الفوق هذيك هي Beauséjour supérieur. ايوا باش نديتايو برك اخويا. هو تما بدك كاين تلقى جماعة. ان شاء الله اخويا، تحب تقول بان حاجة يشوفوك جماعة ولا normal؟ Normal خليها لنا. هي صح. هذا هنا. بكري شوف les villas لهنا. الحاج السلام عليكم، راك ولد البلاصة لهنا انت؟ لا معليش. هاي شوف كانت النواره هنا، شوف البيبان تاع الزمان، شوف زمان يا دحمان. هادي bâtiment شيفا، هادي nouveau bâtiment، هادي نقول مسبوغه ب les ongles كيما قال جمال. هذه تاع الرهنية، la banque، بنك التنمية المحلية. السلام عليكم، سقسيك معليش. تحب تبان ما تبانش. انا في هذه الفيديو هذيك quartier تاعنا amateur برك. Bien sûr. اليوم انا جابني ترى عندكم. ما شاء الله. رحت la cité لولي روج بانت لي هوت. Bien sûr. صورت هذيك الخطرة تحت، قال لي ما تقدرش تطلع الفوق، خايف ياكلوك. انا ياكلوني جماعة البوسيجور متربيين. كيفاش ياكلوك؟ هذا برك بعث لي ami واحد، بعث لي un message هكا، ناس مكرمين وعندنا la famille كلها هنا. انا ثاني نصور ندير les vidéos وعندي الاخر الفيسبوك تاعي رضا خواتميه. Et ben des vidéos الناس يعجبوهم وكذا. والله عندنا ما دخلتش par hasard اليوتيوب، لقيت واحد la page هكا كيما نقولوا. اليوتيوب عندي بزاف ما دخلتلوش. راك تعرف مع الخدمة العبد ساعة ساعة وين يقعد في الليل هكا. واش تحكي، واش ال quartier هذا واش عيطوا exact؟ ال quartier هذا normalement تابع عنده الاسم تاعو l'ancien تاع وقت فرنسا، او normalement طلق هنا. او مكتوبة جفال بالقاسم تاع اسم الشهيد هذا، والاسم القديم ما على باليش انا. تحب تبان هكا في الفيديو معليش normal. معليش. هنا واش كاين la grève تاع ال poubelle لهنا، ال boulodrome تاع البولينغ هذا. هذه والله يعني c'est la première fois نشوفها هذه. واش شكل هما عاملين la grève je pense، مش حاصل. حنا on montre toujours حاجة ملاحة بلادنا، مش باش نصوروا غير في الديار هكا باش نقول خير. نعم cousin سقسيوك معليش. Quartier تاعك باش يسميوها جفال بالقاسم. مال هذاك هو شبيبة mais l'ancien اسم قديم ما عندكش. مخلطين la rue هذه جفال بالقاسم. La rue. إيه. جفال بالقاسم وادي عين عبد العزيز. وليد فوق هذه 1 نوفمبر. والماجستيك وين جا الماجستيك exact؟ l'hôtel هاو. نا خلينا من l'hôtel على الطريق هذه اسمها طريق ال principale، هذه الماجستيك. هذا هو الطريق الماجستيك تاعها principale. والفوق؟ فوق بوسيجور supérieur هكا. بوسيجور. ايوا هاي يا خويا. انا الديار كلها ريبوها الديار هنا بلاو bâtiment اخويا. شوف les villas تاع بكري، نصور الديار تاع بكري ال charme تاعها. شوف اسمع، مش مصورها حتى في ال satellite باش واحد يقول لك صورني، هم يجبدوها بال satellite الدار هكاك برك amateur ناعد برك. هذه حرية شخصية مش باش نعتو كيفاش كانوا الديار مخدومين، فهمت اخويا؟ La base ناس تتفرج اخويا. دوكا اللي دوما les architectes جدد يبنيها لك carré كيما راسو carré jamais يقراها بالك je sais pas شو كاش الخدمة تاع بكري. شابو كيفاش شابو. هذيك ما شاء الله. ها كيما بال grenier واحد مخدومة. شفت مسخرة تاع قرموط تاع بكري مسخرة يجيو يريبوهم يا شيخ. او خرج قانون R+2 دوكا يريب ولا قال بيع دوكا يجي فيلا كيما دي تريبها والله يوجع قلبك كيما دي كيما هكا. شو ال design شو بعد يجي حنا يجي يطلع bâtiment ولاد البلاد صحاب les villas صحاب الماجستيك صحاب البولفار يديهم الدراع يشري يدي حق الوراثة يشري appartement في دراع الريش يولي من اهل دراع الريش. المهم يعود خارج المدينة تاع معروف هذه حقيقة مرة دي. صح ولا لا؟ هذه حقيقة مرة دي. الناس كل عبالهم بها ولاد عنابه كل ولاد بلاد كل خرجوهم داوهم ailleurs كاليتوس دراع الريش. D'ailleurs des fois تجينا كيما نقولوا عرضه عرس ولا حاجة. انا واحد الخطرة رحت par exemple رحت عرضوني في عرس في البيضاري et ben لقيت ولاد quartier لهنا من السنكل ça fait des années ما شفتهمش. شفتهم تم تشوكات غادي يسكنوا تما في البيضاري داوهم تما بكري و ça dépend كيفاش كل واحد كيفاش l'histoire تاعو. هما la majorité sociale فهمتي. غير روح اضرب لنا واحد تصور تخرج احضر هيا normal الفيديو يشوفك ولاد البلاد اخي في الخارج. خونا خواتميه معليش la famille في برمة الغاز non؟ Si احنا la famille خواتميه برمة الغاز وعندنا في الحجة. يمكن تلاقيت باباك في تلاقيته في بومروان خطره وخرج حتى في الفيديو دوك نعطيك la page. الله اعلم خواتميه من برمة الغاز وين non؟ بالك عمي بالك هو قال لي خواتميه عندكم في البومبوشي قال لي عندكم في البومبوشي عندنا l'entreprise تاع جدي. مالا تما انت هو انا تلاقيت باباك مالا ولا عمك والله par hasard بقات l'adresse ايش بدك نعطيك l'adresse تلقاها مصوره انا عملت فيديو يعني عيطوا معليش دوك نكون معليش فهمت. هذه قلت لك يعني حقيقة مرة هذه والله خويا نلقاهم انا ولاد بلادي يشكيو مساكن اللي يحولوهم تسمى كانوا يسكنوا في les villas يلقى روحهم في الكاليتوس. كان كيما نقولوا حنا يخرج الصباح déjà كي نهضروا الحق دركا حتى كي تدي انت ولاد بلاد تديهم الكاليتوس على الاقل كرمهم معايا كرمهم في ال transport كرمهم دير لهم حاجة هكاك la vie غلات. الناس تطلع ب 20 mille ويهود 20 mille. معاناة كبيرة، normalement tramway ولا حاجه. 6 تاع العشيه، عندنا اصحابنا هنا، عندنا جيراننا، توصل 6 تاع العشية يولي paniqué، يولي يزرب. تقول له واش كاين بالعقل، لو عندنا قضية يقول لك لا، حالي بعد quand même. يدير له transport، يدير له transport عاقد الميزانية تاعو. علاش يتعذب؟ هو يخلص 3 ملايين في الشهر ويداها. شفت اخويا معاناه. ساعات يولي ما يهبطش خلاص. C'est malheureux. ان شاء الله في المستقبل. تتحسن ولا يعملوا transport اخويا، يولي ترامواي، يولي مترو، يولي جابوا لنا لهنا غير واحد. احنا ما مشنا نهضروا على العنصرية ولا حاجه. احنا كلنا nous sommes tous des Algériens، بس على الاقل كيما نقولوا المدينة كيما نقولوا خلي لها مالاها شويه، خلي لها ثقافتها، خلي لها، فهمني، مش تمحي لها الثقافة تاعها complètement نتايا، d'accord؟ كاين des astuces، كاين حوايج، كاين هم يجيو على رواحهم، اي واحد يحب يعيش، ولكن يدي ما تمحيهاش. انت دركا كي تحول الناس، انت تحولهم، c'est-à-dire forcé، forcé معناها كيما نقولوا ما يلقاش le choix، تحكم حول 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 حول. d'accord ملاحة ازمة السكن، d'accord ملاحه، mais بصح خلي انت، خلي كيما نقولوا المدينة خلي لها الثقافة تاعها، parce que كل مدينة عندها الثقافة تاعها، كل بلاصه، الله يبارك l'Algérie متنوعة الثقافات، ولا غلط انا؟ صح. لا، قول لي. لا، حقيقة هذه، مش يعني كذب ولا حاجه. خلي لها الثقافة تاعها، مش تمحاها، parce que كاين حوايج كيما نقولوا في عنابه لهنا par exemple، ولاد البلاد عندهم كيما نقولوا حوايج، كي يجيو ناس des étrangers هكا يحبوا يشوفوا الحوايج تاعنا، يحبوا يسمعوا هضرتنا، يحبوا يشوفونا كيفاش نمشيو، كيفاش نهضروا. سمع، حتى الهضرة تاعنا انقرضت، يعني راحت الهضرة تاعنا. bien sûr، انا des fois ما نهضرش على روحي انا، نهضر على ولاد البلاد الكل. des fois نكون في البلاد انا نهضر ولا حاجة في التليفون، نجي نتولى الناس الكل تخزر معايا، فهمتيني؟ on dirait انا هو اللي étranger، فهمت كيفاش؟ bon راني نركز، ما العنصرية لا، احنا مسلمين وخاوه وجزائريين ودم واحد، ووقت فرنسا تسمى القضية كما نقولوا قضية واحده، ما فيهاش سطايفي ولا عنابي. ما كانش فرق، صح. بصح c'est comme ça. انا واحد من الناس ما نحبش ندور في عنابه، انا يروحوا الناس الكل باش نخرج في الليل، وعندي صحابي، عندي حبابي عبالهم بالعقليه. ثم تخرج تلقى روحك تدور وحدك، واحد ما تعرفه. فيسبوك ديما ندير les vidéos نديرهم في الليل، انا نديرهم لهنا في ال transformateur. حاط في اليوتيوب ولا لا؟ لا، في اليوتيوب لا. فيسبوك. في الفيسبوك برك. وعندك اصحابك ثم اللي عايشين في الخارج عندنا احبابنا، عندنا جيراننا، عندنا حتى هم عندهم هذاك الحرقة تاع البلاد، ماذا بهم. على جالهم انا ندير les vidéos، على جالهم. كاين des vidéos نديرهم كيما نقولوا des stories هكا، des vidéos كلش كي نحطهم، surtout في الليل، نحطهم ديما في الليل. انا كاين جماعة اللي في فرنسا، احبابنا وصحابنا، كاين واحد جارنا هذا كي يشوف الفيديو يولي يترعد. تعمل له mise à jour كما يقولوا. commenter ويتمسخر. ترجعوا لل passé كما يقول. كما قلت، حتى الهضرة عاد واحد قال لي انتم تقولوا فاها، ولاد عنابه نقولوا فيها ولا فاها في الهضرة يعني. يا وبدلوها لنا دركا. البوراك تاع الاخر، اسمح لي برك، راني نهضر، مش راني نحكي على الناس ولا لي. البوراك عادي يطيبوه بالطماطم، في رمضان صورت بالطماطم، est-ce que تشوفها انت normal طماطم؟ البوراك في عنابه نطيبوه بصل، بطاطا، بصل، زيتون، معدنوس، فرماج والعظمه، نديروا له العظمه. عادي يحطوا له الطماطم خويا. تفضل، هذا هو البوراك، وتقدر تزيد له اللحم مرحي، هذا هو البوراك اللي تربينا عليه. البوراك الاخر ولا روايات تعملوا كريفات، هذيك حاجة اخرى. كريفات كيما نقولوا ما تكثرش. les ingrédients هذوما كي تكثر انت تفزع. royal اسمه بوراك royal يعيطوا له هذا. بوراك هذا هو تربينا. ثم هذه الهضرة احنا كيما قلت ثقافة تاع عنابه تبقى عنابه، لو كان كي نروح للجلف انا ما يبينش مع الناس. انت كي تحول الناس، حول حول ما تحول، حول ما تحول، حول ما تحول، يجي الاخر يدير لك البوراك تاعو، ويجي الاخر يخلينا البوراك تاعنا اخويا، وكي تزيد لنا البوراك تاع الناس مرحبا. حاجة زايدة. كيما في l'Italie، انا كنت صغير نشفع لها، هدتني يما للطليان ميلانو. في الليل عندي خالتي عايشه تم، في الليل تخرج، كانوا يخرجونا في الليل، كان تعرضنا خالتي الصديق تكرمنا تدينا، كاين restaurant chinois، كاين restaurant كيما نقولوا italien، كاين restaurant japonais، كاين، فهمتيني، تعدد الثقافات هكاك normalement عنابه تكون، بصح ما تمحيش انت الثقافة تاع عنابه، تحكمها انت تمحاها بالممحات complètement. كما حكيت مع الحاج هذيك الخطرة العوابديه سلامي، قال لي قبل كي تروحوا السينما ال variétés يشوفكم من الفوق لتحت على النبي في اللبسه، قال لك كون قال صباطكم وسخي ما يخليكش تدخل. و la preuve حنا مش question عنابه en général، انا يزيدني الشرف لكل الولايات انا، ولكن احنا عنابه معروفين الله يبارك لباسه كما يقولوا. شوف انا حبيت تسمى ن profiter لو كلها تلبس، ولكن احنا عندنا ال style تاعنا باش نوضح برك، انا مش question الاخرين ما يلبسوش، يلبسوا، mais احنا عندنا ال style تاع العنابه. العنابه احنا نلبسوا لبسه style italien، parce que بكري العنابه كانوا يخدموا البابور تاع نابل ياسر، فهمتيني؟ كي وقت الشادلي بن جديد بكري كنت صغير انا شوية، عندي ولاد quartier، عندي جيراني، تلقاه يطلع بالخميس بالجمعة السبت يجيب cabas صافي. اللبسه تنجم تقول نلبسوا لبسه napoletano تاع الطليان. وكاين صحيبي تيجر هذاك تاع جبنت نيهود، ديما نحكيو في ال sujet هذا، نقصروا نحكيو على اللبسه، نحكيو هذه هي شغل دينا الثقافة تاع اللبسه. وشوية فرنسا بكري شوية اللبسه مش حاجة كبيرة تاع فرنسا، beaucoup plus نلبسوا les chemises هذوك تاع طلاو نلبسوا les citoyens عندنا la mode italienne، les bérets bas بكري la mode تاع الكوستيمات تاع فهمتني تاع les gourmettes هذوك تاع بلاتينيوم. حسرة يا اخي، ça fait plaisir اخويا. اجبد لك ال page اليوتيوب بعتها لاصحابك si jamais هكا pour سيدي يشوفوك مع الفيديو هذا، سيدي بليس يشوفوك، واعطي الفيسبوك تاعك دوك انا نبعث لك invitation. OK بعث لي. حط دوك نعطيك l'adresse كي الفيسبوك كي اليوتيوب. انا juste هكا حاجة نعملها تاع ولاد البلاد، والله كي نحي ساعة من وقتي وتعرف c'est un plaisir وخلاص. حط هكا اليوتيوب في ساعة، surtout واحد كي يعيش الغربة راك تعرف الغربة، تحب ترجع للبلاد malgré عندك tout ce qu'il faut لهيها، mais تحس ديما بال manque تاع البلاد. bien sûr، الشوق والحنين. نرجعوا لهم ب les vidéos احنا. الغربة هي الغربة، تلقاهم في الغربة ما خصهم والو، mais تلقاها عنده فهمني. راحت عنابه. انا شوف عقبت العسكر انا في تمنراست 97 98، كنت كي نشوف عنابه في la télévision ولا في حاجة نولي نترعد وحدي الليلة هذيك ما نرقدش. صافي الفيديو هذا ما يروحش كاكا كيما يقولوا في ال vide، ثم يوصل كي نعملوه، كي المجهود اللي نعملوه في انا ولا انت مثلا هكا. sûr احنا قاعدين نعبروا احنا يعني ni plus ni moins، كل واحد حر. حاجة باينة، كل واحد المحتوى تاعو. احنا محتوى كيما يقولوا تاع حنا في حنا كيما يقولوا. نشوف حط عنابه، حط واني ما ندومونديش تاع abonner ما تابونيش en français ولا بالعربية، نحط en français وكيف كيف ساهل خلاص. حتى سميتو على عنابه، هاي عنابه دا دا دا. زيد حط espace Alger، الاولاد يتفرجوها وكان ما خرج عنابه algérienne كيما يقولوا. شوف استنى دقيقة برك، non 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 عملت عنابه نسال ان. ماذا تلاقيت باباك ولا عمك تاع وين مجدي ابو هريرة في راهو خويا هنا. وين جا المسجد هذا ابو هريرة؟ تاع برمة الغاز. عمي ملا عمي. ها هو الفيديو خويا، بعثوا للجماعة وبعث لي في ال invitation في الفيسبوك، هكا نبقاو amis خويا. روح الفيسبوك دوكا صايبو معايا ami، روح الفيسبوك بعث لي invitation. اي la vidéo الى هنا هاكا دوكا نحط، لا لازم partager مازال صح. كيما جمال جيري يقول لي ابعثه لي. تلاقى جيري تلاقى يا فيني تلقى les vidéos معايا جمال وعامل حاله هبلنا هذاك. حط هنا، حط عنابه.